قالوا ناس زمان تمشي ناس وتجي ناس، وتبقى رضاية الوالدين تاج فوق الراس. ربي يحفظ لنا كامل والدينا والله يرحم اللي ماتوا. صباحكم برباحكم ان شاء الله، الخيرات والصحة والرزق والذرية الصالحة يا ربي في بيوتكم. صلوا على النبي محمد عليه افضل الصلاة والسلام. هنا حبيباتي جبت لكم روتين خفيف في دارنا. رياض وراك عند با، وراك رياض، ورانا رايحين رياض، ورانا رايحين عند با. قول ورانا رايحين وين؟ هضرة ماما راكي فرحانة؟ يا حوجي ماما نهار عندي تاع العيد. درتها لها surprise. قلت لكم فرحة العيد. يا تقولي اليوم العيد عندي. شفتوا شم وجدت لنا مسكينة. الخرارة الله الله. انا ندير فتشه. الريحة يتفحفحت على الطريق. درت شوية القزبر راهي تفحفح. هذا شو؟ الزيتون. ها القزبر المعدنوس. معدنوس الكرافس. كرافس. سيده كرافس. الحريرة هذه الشيء. دوك ندير نديرو ثاني البوراك. ندير البوراك. سلاطة. يا هضرة ماما اش كديري لنا؟ هاني درت لكم الفشة. شوفوا ميمتي ربي يطول في عمرها. كتشوفوا خواتاتي الحريرة الله الله عليها، الفلفلة، الزيتون، وها الدجاج. قلت لكم شوفوا الدجاج، قلت لي ورينا. دارت وحدها، وحدها دارت مع طوشه، مع طوشه. طيموشه شافت فيا. دارت مع طيموشه. طيموشه يدي في البوراك. انت درتي الدجاج، دارت la marinade ودارت ها البوراك. حنديرو فيه الروز باش يقدنا كاع. هاي هذا الدجاج تاع الحريره. هذه طوشه. الريحة يتفحفح. باش ندير الطول. بنجيب عمر بنتي ما انا قاعد لابس. ان شاء الله ان شاء الله. شفتوا بعد ما دخلت على يعني على والدي درتها لهم، شوفوا ما كانش عارفين كاع بلي راني جاية، حتى صونيت عليهم فرحوا بالبزاف، قالوا لي فرحه العيد اليوم. يعني خواتاتي كامل جاو تلاقينا كامل. شوفوا قال لك الضيق في القلب، والله صدقوني. شوفوا يفرحوا بينا، الضحك، اللعب، الزعاقه. شوفوا نفوتوا يعني يامات علامة مرها ليكم ان شاء الله. وكما كتشوفوا هنا العشاء دارونا البوراك، داروا الدجاج، الزيتون، يعني تقريبا كاع الاطباق يعني المنيو تاع العائلة الجزائرية المتوسطة. هذا هو البوراك، الزيتون، الدجاج محمر. دارت ماما الحريره جات علامة. حطينا الحشا كما كتشوفوا، درنا قلت لكم الحريره هاوليك دارتها ماما الحريره، وقلينا الفلفله قلاوها خواتاتي. هيا درنا البوراك والدجاج راه في الكوشة هاوليك دجاج محمر. هيا ودرنا هذاك الزيتون والسلاطه حاجة باينة، والزيتون تاع الدار تاع الدواء هذا تاع الدار. هذه هي. تعشينا كلينا الحمد لله. ان شاء الله ربي يدومها نعمه، يحفظ لي ان شاء الله ربي والديا، والله يحفظ لكم والديكم ان شاء الله. كي تقول لك انايا عندي والدي وما نروحش، كي تقول لك يحطوا العين، كي تقول لك ما يبغوش، ان شاء الله ربي يهديهم. شوفوا والله العظيم ما كاش كيما الدار تاع الوالدين، ما كانش كيما الدار، لا راحت الام ولا راح الاب ولا راحوا الوالدين. يعني شوفوا صاي والله العظيم تولوا بالك تتلاقوا خطره في الزمان ولا تلاقيتوا عادة. الدار تاع الوالدين تجمع كاع اللمة، تجمع الخوت، تجمع الخاوات، يعني تجمع كاع الاولاد يتجمعوا في ديك الدار، surtout في les vacances. يعني profitez يا البنات، profitez مادام والديكم في هذه الدنيا حيين، profitez maximum، روحوا لديوركم. يعني surtout les grands maximum، كل عطله روحي شوفي، ولو تقعدي في يعني شوفي لا بغى ليلة، لا بغى تقعدي ليلة ما تطلقيش، فهمتي؟ ولا كنتي بعيدة ربي يعينك. ولي يعني لي والديها متوفين نقولها ان شاء الله ربي يرحمهم ان شاء الله يا ربي، ويجعلهم من اهل الجنة يا ربي. كما كتشوفوا قهيوه بالخراره وبوسو والكحك، يعني كل وحده شا جابت معاها. هنا بويا مسكين راني مقابلاته، شتا مسكين يعاير في السكر تلاقاه طالع، ادعوا له ربي يشفيه ويعافيه ان شاء الله. قال لك قلاليل وشبعانين الحمد لله يا ربي العالمين. كما تعرفوا اختكم كي تروح الباري قولي قد تخرج ولا لا بغى من الجمعة. خرجت هنايا وضرب دوره في هذاك بازار اسطنبول، شتهم يهضروا عليه بزاف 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 في الفيسبوك في الجروبات يخرج لي، ودخلت عنده يعني ما شاء الله تبارك الرحمن، ما نكذبش عليكم يبيع علامة علامة علامة. déjà كنت شريت عليه هادو الطابيات. دوك تشوفوهم معايا ان شاء الله في الروتين الجاي كيفاه فرشتهم وكيفاه خرجوا لي. يعني شوفوا صوالحه عجبوني بزاف، ما نكذبش عليكم، شغل يبيع كل شيء، تحت تلقي طابيات، les cendriers، يعني تلقي بزاف صوالح. والفوقه كما كتشوفوا هنايا هادو les assortis de bain، الكوفيرتات، les draps، كل شيء كاين ما شاء الله، les couvre-lits تاع العرايس، les couettes. يعني انا عجبني صراحة، كما قال لك مانيش ندير في publicité، راني يعني شريت بدراهمي والحمد لله. نبغي نوري لخواتاتي اللي يبغوا يعني يشروا، ولا كي تقول لك لا ما نروحش، لا والله العظيم غير روحي، surtout لا كنتي تما، علامة علامة ما شاء الله تبارك الرحمن. كما شفتوا هنا نوريكم بلي زعما يبيع les assortis de bain، les couettes، les draps تاع ال chambre. المهم وكما تعرفوا هنايا ça y est بعد ما هكا شريت قضيت صويلحاتي، طلعنا في الليل خواتاتي، ربي ان شاء الله يطول لي في عمرهم، ان شاء الله يرزقهم الزوج الصالح يا رب العالمين. نقول لهم ان شاء الله ربي يفرحكم ويعطيكم ما تتمنوا. والله العظيم مساكين خواتاتي دوك زوج يعني اللي راهم باقيين، والله شوفوا كي نجوا لديونا مساكين هم بروحهم يقولوا لنا نتوما راكم عايين، ريحوا نتوما déjà ملي يعني عندكم الدراري كاع نهار نتوما في الكوزينة، راكم ساكنين في الكوزينة، احنا نطيبوا لكم وحنا نقوا وانتوما غير تريحوا. يقولوا لنا كي راكم تجوا لديوركم ريحوا. ان شاء الله نتمنى كل وحده ربي يعطيها خواتات كيما خواتاتي، ما نكذبش عليكم، يعطيها والدي كيما والديا، اللهم امين. هنا في اللي درنا les escalopes، كنا شرينا les escalopes، نص درناه les brochettes ونص قليناه غير هكا. كما تعرفوا انا بروحي مانيش ناكل بزاف les épices، قلينا واحد غير هكا درناه مع sauce fromage تاك تشوفوها معايا، والاخر دارته اختي ال brochettes شواته يعني غير في الطاجين هذاك تاع في المري، هذاك الطاجين تاع الرقاق في الحوش. يعني شوفوا سهرة علامة مع خواتاتي مع وليداتهم ان شاء الله ربي يحفظهم، تلاقينا كامل. لو كان ما كاش هاد les vacances ما نتلاقوش حتى ال vacances الجاي، والحمد لله. ان شاء الله ربي يدومها نعمه ويدومها لما ان شاء الله ويحفظها من الزوال. كما كتشوفوا هنايا تاني درنا هادو les brochettes، شافوا لي اختفات درتهم، قالوا لي عجبونا، قلت لهم باللي ديروهم معليش ناكلوا كاع في رحبه، شهيتهم كشغل. ايا درناهم جاو علامة الشيرات، شهيت خواتاتي في الجنة. والوالدين ما كاش كيفهم، لا راح الوالدين راح كل شيء، والله العظيم غير راح كل شيء. ان شاء الله ربي يخليهم لنا ان شاء الله تاج فوق الراس يا ربي، يحفظ لي والدي ان شاء الله ويرزقني ان شاء الله وندي والدي للعمرة يا ربي العالمين، اللهم امين يا ربي. ان شاء الله يرزقني ويغنيني يا ربي ونفرح والدي ونديهم عمره ان شاء الله يا ربي. كما كتشوفوا يا حبيباتي درت لهم sauce fromage، قالوا لي انتي ديريها لنا. درت هنا في ديك المقله اللي قلات فيها اختي سكالوب، درت فيها المارغرين، درت فيها الفارينه مع شوية تاع شوية الحليب مع شوية تاع فرينه، خلطته ايا وخلطت غاية هذاك الحليب، درت فيه شوية تاع الفارينه قد مغرفه كبيرة هذا ما كان، ايا درت فيها الفرماج، كثرت الفرماج بزاف، درت هذا ودرت فرماج تاع البيتزا باش تجي هكا بنينه ومعلكه. هنا كثرنا الفرماج. جات اختي الكبيرة قالت لي انا كرشي كبيرة ما تقعديش ترابي، نديره بيدي، فركتاتها كاع حلته كاع بيدها وحطاته، وجات sauce fromage روعه. درت عليها شوية تاع فلفل كحل ورشه خفيفة تاع الملح، الفرماج ماشي مالح بزاف صاي فهمتوا. ايوا وخليتها طبخات، من بعد كي تبرد هي بروحها غادي تنشف. ايوا وحطيناها مع هذوك les escalopes. كيما الدراري تعرفوا يبغوا les frites، لازم الفريت يكون حاضر ناضر، يعني فطور عشا لازم الفريت. كيما انا ولادي كاين ما ياكلوش كاع اللحم، ياكلوا غير هكا بطاطا سلاطه شوية زيتون هذاك تاع الدار. يعني شوفوا والله فوتها علامة علامة. هكا الواحد يقلع ضيقه الخاطر، البنادم راه متضايق surtout عند هاد الدراري هكا يقروا تلهي غير معاهم. ودرنا قهيوه الصباح هكا مع بويا مع ميمتي نحكوا، راكم عارفين نهضروا منا نجبدوا منا، ان شاء الله ربي يطول لي في عمرهم يا ربي. يا تانيك درنا شوية تاع هكا المحمر بالحمص. احنا كيما شفتوا نبغوا حنا في دارنا يعني يبغوا ال bouillon بزاف فهمتوا، على بها ما نشفوهاش بزاف. حنايا في داري نبغيها شوية عاقده، ايا هما يبغوا يغمسوا يبغوا دوك ال bouillon بزاف. دارتها شوفوا واحد الحمر جا عسل عسل عسل، surtout الماكلة تاع الام اختي. شوفي ما تعيي طيبي وما تلحقيهاش، ما تعيي طيبي والله العظيم ما تلحقي الماكلة تاع الامي. ما شاء الله ربي يطول لي في عمرها ويحفظها ان شاء الله. وهنايا داروا لي مفاجاة، خرجوا معايا وراحوا يشروا وقالوا لي باللي رانا نشرو غير زعما غير في الصوالح تاع الدار. هما شراو الشونتي شراو الصوالح مساكين، وجدوا لي خواتاتي une tarte، وانايا قالوا لي لا رانا غير نوجدوا هنا. كي طلعنا عند خالتي نرقب عليها داروها مورايا مساكين، وجدوا لي une tarte. ان شاء الله ربي يحفظهم ويطول في عمرهم يا ربي، ونقول لهم ان شاء الله ربي يفرحكم. كي راكم غاية لاباس؟ ما تعرفوني في دارنا. واليوم 1er novembre عيد ميلادي، ان شاء الله كل عام وانا بخير. اي راهم يوجدوا لي مساكين خواتاتي، نشوف ربي يفرحهم، ربي ان شاء الله يحفظهم ويرزقهم ان شاء الله الزوج الصالح. مساكين يوجدوا لي les hamburgers، une tarte. نوريكم معايا كيحطوا، نوري خواتاتي كلشي. ولي هنا خواتاتي كانوا وجدوا لي مساكين هادو les mini burgers، وجدوا هاد التحليه. والله ما شفتهمش كاع كي وجدوا، ما على بالي بالوصفه، ما شفتهمش كامل. وهذاك الكحك كيما الغريبيه وديك المشوك والخراره ماما دارتها، يعني كل وحده قلت لكم شا جابت، كاين اللي جابت معاها الكحك، كاين اللي جابت، راكم عارفين الشيره كي تروح لدارهم كل وحده شا تدي. وهايله une tarte، داروا لي layer cake. ربي ان شاء الله يطول في عمرهم ويحفظهم لهم ان شاء الله يا ربي، ويرزقهم ما يتمنوا يا ربي. ادعوا لهم الشيرات والله العظيم، يعني شوفوا ما كاش كيما خواتاتي، والله العظيم ما كان كيما خواتاتي. ما عندنا وحده تحسد في اختها، ما عندنا وحده تغير من اختها، احنا تقريبا نقولوا احنا واحد، فهمتوا كيفاه؟ كل وحده تبغي الخير لاختها، الحمد لله يا ربي. لو كان نشرو ما على باليش ولا نقسموها على بعضنا، وحده chips، شو شيبس تاع 1000 فرنك، كان نشرو sachet نقسموهم كاع حبه حبه حبه. والحمد لله، ان شاء الله ربي يفرح لي خواتاتي ويحفظ لي والدي ان شاء الله ويكملهم ما يتمنوا. داروا لي احلى حفلة في هذه الدنيا، عجبتني بزاف. هكا وليداتي متدورين، ولاد اختي، خواتاتي. جات وحده الجينواز خفيفة مشمخه والبنه ما عندي ما نقول لكم، عمرتها من الداخل بالكراميل والقرقاع والشونتي، هذيك ما جاتش غليظة بزاف. شوفوا جات شابه بزاف بزاف، نقولها يعطيك الصحة، ان شاء الله ربي يخلي لك دوك اليدين، عجبتني بزاف. والتزيين خواتاتي قالت لي قوليها لهم، قالت لي قولي لهم بلي الشونتي، قالت لي قولي لهم بلي الشونتي كملت لي، كملت لها الشونتي. قلت لها معليش راهي غير للدار، ما راهي كيما نقولوا حنا كاش commande ولا حاجة، راهي غير للدار معليش. الصح قال لك في البنه جات شابه مشمخه، يعني ما شاء الله. نقول لهم صحيتي صحيتي بزاف، خواتاتي كاع نقول لهم صحيتو، ان شاء الله ربي يفرحكم ونخلفها لكم ان شاء الله غير في الخير يا ربي. وهنا كنت نذوق كيما شفتوا، والله جات بزاف بنينه، شهيتكم في الجنة. داروا لي حفلة، قلت لهم انا اذا كاني شبانيه بقاليش الحفلات، قالوا لي كي راكي عندنا اللي قد ديريها، داري يديرها لك في الدار، اليوم ديريها عندنا. هذه هي خواتاتي، داروا لي ميني هادو burgers تاني جاو بزاف شابين، دارتهم بالكفته وكل شيء. وهايله هذيك layer cake. وكنت هنا صايد قهويت وشورت لداري كيما شفتوا، وانايا زايدة في 1 نوفمبر وعزوجي زايدة في le 2 نوفمبر. ان شاء الله ربي يطول في عمرها، نقولها ان شاء الله كل عام وانت بخير وعلى خير، ربي يطول في عمرك وعقوبه ل 100 سنة ان شاء الله، وربي ان شاء الله يشفيك ويعافيك ويخلي لك صحتك. كما تعرفوا دائما كل ما يعني العيد ميلادها لازم نشري لها une tarte، فدهمت نشري لها. وهنايا كنت قلت للزوج تاعي ça y est انا ما تشريليش، شري غير يعني غير العزوجي، قلت له انايا ça y est غير ما تشريليش. هو كيعرف انا ما قال لي ما والو، قال لي صحة منا كي راح يشري لي كيما كنت تشوفوا هايلة تاع عزوجي، وجاب لي معاه وحده كنت تقهويت بها الصباح، déjà كنت داروا لي في دارنا كيما قلت لكم. يعني نقول له ربي ان شاء الله يخليك ليا، ربي يحفظك. وهذه هي خواتاتي روتين ان شاء الله يا ربي خفيف ظريف في دارنا في باريكو. نقول لكم ان شاء الله يعني يكون عجبكم. وكان هذه هي الطارطه اللي جابها لي الزوج الكريم، ان شاء الله ربي يخليه لي ان شاء الله ويخليه لي وليداته، وربي يطول في عمره ان شاء الله ويفرحه، ونقول له ان شاء الله ربي يبعد عليك ولاد الحرام وبنات الحرام. هذه هي خواتاتي، نقول لكم ان شاء الله يا ربي روتين يكون عجبكم، جاكم خفيف ظريف. و une tarte كيما قلت لخواتاتي ما كنتش درتها في الليل، يعني غير شريناها تقهوينا بها برك، هذا ما كان. ودينا العزوجي يعني دهمناها تاعها. وهذه هي شهيت خواتاتي في الجنة. اللي وصل معايا حتى لهنايا ما تبخلوش عليا بهذيك ال j'aime، وديروا لي اشتراك في القناة، ربي يفرحكم ان شاء الله ويرزقكم ما تتمنوا. واللي في قلبه اي حاجة نقول ان شاء الله ربي يفرحك، واللي راهي متمنيه الذرية نقولها يا ربي يا ربي ان شاء الله يرزقك الذرية الصالحة يا ربي العالمين. الله يفرحكم كامل، نقول لكم نبغيكم موت عليكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ما تبخلوش عليا j'aime و commentaire، خلوا لي abonner. سلام.